بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه يا إمام الرسل يا سندي. الله الله أنت باب الله مور تمدي فبدنيا يا وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي. الله الله أنت باب الله مور تمدي فبدنيا يا وآخرتي رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي. الله الله أنت باب الله مور تمدي فبدنيا يا يا رسول الله خذ بيدي يا سيدي يا رسول الله يا من له جاه عند الله. المسيئين قد جاءوا في ذنبي يستغفرون الله يا سيدي يا سيدي يا رسول الله يا من له قد جاءوا في ذنبي يستغفرون الله. الله الله يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا حبيب الله يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا حبيب الله يا سيدي يا شفيع الله يا سندي يا نعمة الله يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا
دعاني الله دعا طلع البدر علينا من ثنيات الغدا وجب الشكر علينا مدعا لله دعا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دعا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله دعا سترى علينا يا مجيبا كل دعاء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله دعا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله دعا وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ملك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجد خاطي عبرة ومنى مثل بهار على خديك والعالمين نعم صار طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض لذاتي بالألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نائب في الهال عذري معذرة إليك ولو أنصبت لم تلومي عادتك حاليا لا سندي بمستكينين عن الوشاة ولا دائي بمن حسمي محفظني النصح لا بالمأس أسمعه إن المحيط علي حذاري في صمامي إني اتهمت نفسي فالشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
أسى إن دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمرتي بسوء ما تعلى من جهلها بنذير الشيب والحبيب. ولا أعدت من الفعل الجميل قرى طيب ألم برأسي غير معتشم. لو كنت أعلم أني ما أغفره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ملي برد جماح من روايتها كما يرد جماح الخيل باللجم. فلا ترم بالمعاصي كسرى شجرتها إن الطعام يقوي شهوة النهم. والنفس كطفله تهمله شفاء على حب رضاه وإن تخدمه يا فاطمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فاصرف هذا وحذر أن تبلغه إن الهوى متولى يسمي أو يسمي. ورائها وهي في الأعمال سائمة فإن هي استهلتي المرأة فلا تسمي. كم حسنت لذتان للمرء قاتلتان من حيث لم يدري أن تسمى في التسامي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.